الأرض الخضراء راجع بلادي، أنا ولادي أنا ولادي والغرب مرة أنا ولادي، راجع بلادي راجع بلادي الأرض الخضراء راجع بلادي، أنا ولادي أنا ولادي والغرب مرة. سفينة أخرى من السفن التي تنطلق ضمن سلسلة أسطول الحرية لدعم غزة وليرفع الحصار الظالم المفروض على غزة. The next step, we will go through the Kiel Canal to sail down to Southern Europe. We will make more stops. We will build up the media pressure until we come down to the Mediterranean Sea, where we will meet up with other ships. So we together, as a flotilla, once again can challenge the illegal siege. And it's also important part of this mission is to actually get media pressure and also to show the Palestinians in Gaza that they are not left alone. We are many people around the world that support their struggle and care for them and want to help them. يوم هو يوم انتصار للشعب الفلسطيني. صحيح انه اليوم 15 ايار يوم النكبة، ولكن الجاليات الفلسطينية في الخارج بتأكد ضرورة فك الحصار عن غزة، لأنه غزة جزء من الأرض الفلسطينية، وحتما غزة حتنتصر وهذا الاحتلال حيزول وسوف تنتصر غزة مرة أخرى. ما بنسى العيش ما بنسى العيش ما نازلنا ما بنسى العيش، راجع بلادي راجع بلادي طبعا نحن الآن أمام السفينة ماريانا اللي اجت وصلت أمس مساء إلى ميناء كوبنهاجن للانطلاق وانضمام إلى البحر إلى أسطول الحرية الثالث إلى في البحر الأبيض المتوسط لكسر الحصار عن غزة. So far we had parliamentarians from Sweden and Denmark and Norway. We will have other parliamentarians on board. We also have famous people together with activists from the Scandinavian countries so far and from Canada. And we have a crew from 3 different countries as it is now. And so this is a really international mission. خمسة أيار ويوم النكبة صحيح، لكنه يوم التضامن مع الشعب الفلسطيني وخاصة أهلنا في غزة. وهي الباخرة متوجهة مع مجموعة من المناضلين الأوروبيين لغزة لكي تؤكد وقوف الشعب الأوروبي إلى جانب الشعب الفلسطيني. على الأرض الخضراء راجع بلادي أنا ولادي أنا ولادي والغرب مرة أنا ولادي راجع بلادي راجع بلادي. ونحن في خضم إحياء ذكرى النكبة في أوروبا. فعلا نحيي كل أحزاب القوى الديمقراطية اليسارية في أوروبا وخاصة اسكندنافيا لتسيير هذه السفينة لرفع الحصار عن غزة. شعبنا الصامد الصابر. شكرا. Hang out, keep struggling, one day you will be free.